مرحبا بكم متابعين قناة مطبخ السلايف. وصفة اليوم راح نحضر وياكم طريقة عمل فطائر، طريقة لذيذة وسهلة جدا. ابقوا ويانا وتعرفوا على الطريقة. المواد اللي راح احتاجها، أنا عندي أول شي 3 أكواب من الدقيق الأبيض، ملعقة طعام من الخميرة الفورية، وراح أضيف ملعقتين طعام من الشكر، ملعقة شاي ملح، وملعقة متوسطة من الخل الأبيض، نصف كوب من الحليب السائل الدافئ. هسه أبدي بالعجن. بعدها أنا جاي أضيف كوب من الماء الدافئ، وأشوف العجينة ايش قد تحتاج بعد ماي، إذا احتاجت بعد أضيف لها. ربع كوب من الزيت. بعد ما كملت عجن العجينة صارت عندي بهاي النتيجة. إذا احتاجيت تضيفون عليها، أنا احتاجيت ضفت ملعقة طعام من الطحين. راح أتركها تختمر وأرجع وياكم بعد ما يتضاعف الحجم. بأثناء ما نترك العجينة يتضاعف الحجم مالتها، هنا نحضر الحشوة. أول شي راح أحتاج 3 راس بصل متوسط الحجم، راح أقطعها إلى شرائح أو إلى قطع صغيرة. بعد ما كملت تقطيع البصل، أخلي الجزر أو الطاوة على النار وأضيف الزيت حتى أحمس البصل. أضيف البصل حمسنة، الحمس مالته ما راح يصير قوي. بعد هنا أنا عندي أوراق البصل الأخضر أيضا أقطعهن بهاي الطريقة حتى أضيفهن على الحشوة. وأيضا عندي شجر أو الكوسة وحدة أقطعها. الحشوة ترجع حسب الرغبة. أنا هاي الحشوة ضفتها على الفطائر مالتنا. هنا أنا عندي نص كيلو من اللحم المفروم، لحم الديك الرومي. مثل ما جاي تلاحظون هسه بعد ما البصل عندي حمص أضيفن النص كيلو من اللحم المفروم وأحمسنه عدل حتى يستوي اللحم. أضيفن ويا اللحم هسه الشجر حتى يستوي سوا. وأيضا البصل الأخضر أضيفه بهالمرحلة، والفلفل الأخضر أقطعه وأضيفن عليها. هسه هنا أنا عندي مثل ما جاي تلاحظون بعد ما استوى اللحم أضيف ملعقة طعام من المعجون. إذا كان المعجون مالتكم مو أحمر كلش تقدرون تضيفون أكثر، بس أنا المعجون مالتي لأنه مال بيت مسوينه بالبيت فاللون مالته راح يطلع أحمر. رشة من الكركم، رشة من الكاري، طريقة تحضير الكاري محضرتها وياكم بالقناة. رشة من الفلفل الأسود، زعفران. مثل ما قلت لكم بالفيديوهات السابقة انه ديك اللحم الرومي اذا ما تضيفون عليه بهارات ما راح يطلع طيب، فلازم يتبل عدل. بهارات المشكلة والملح اكيد لا تنسونه. بعدها طفي على الحشوة النار وتكون جاهزة، وننتقل للعجينة حتى نحشيها. بعد مرور ساعة هاي العجينة مثل ما جاي تلاحظونها انتفخت وتضاعف الحجم مالتها. مثل ما جاي تلاحظونها كلش العجينة حلوة ومواد مالتها كلش سهلة، بس راح تعطينا نتيجة مبهرة. حضر الصينية. هنا الصينية دهنتها بزيت، إذا حبيتوا تضيفون ورق الزبدة حسب الرغبة. بعد ما كورت كل العجينة أحضر لي كوب بهذا الشكل بوسط العجينة. طبعا الكوب الجوا مالته مسحته بزيت، أو إذا ما تريدون تسوون هيك تقدرون بإيدكم تفتحونه بهذا الشكل. مثل ما جاي تلاحظون أنا تاركة فواصل بيناتهم لأنه العجينة بها خميرة وراح تنتفخ ويتضاعف الحجم مالتها. بعدها أبدي بحشو الكرات اللي سويتها، كرات الفطائر.
بالحشوة. طبعا ضفت عليها الفلفل الأخضر بس ما طلع في التصوير. بهذا الشكل أحشي جميع الكرات. بعد ما كملت التحشية حضرت هنا عندي صفار البيض، ضفت عليه قليل من الفانيلا وملعقة طعام من الخل الأبيض، وأمسح الجوانب مالات الفطائر بهذا الشكل حتى يعطينا لون ذهبي ومقرمش، وأدخلها الفرن على درجة حرارة 200 درجة مئوية، وبعدين من أشوفها تستوي أفتح درجة الحرارة لفوق حتى يتغير اللون مالتها. وهذا هو شكلها النهائي بعد ما انتهيت من الشوي مالتها. هسه راح افتح لكم واحدة وتشوفون الهشاشة اللي داخلها كلش حلوة مثل ما جاي تلاحظونها. طريقة سهلة تقدرون تسوونها وتستمتعون بأكلها بالبيت. أتمنى عجبتكم الطريقة والوصفة، وإذا عجبتكم لا تنسون تدعمونا بلايك واشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد من عندنا، حتى وصفة جديدة وفيديو جديد. مع ألف سلامة.